بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم جبت لكم أسرار طياب العجينة المرقة. المهم التوراق أو نجاح العجينة المرقة مش في العجينة، في الطياب. لازم تتبعوا نصائح تاعها باش تنجحوا فيها وتجيكم مقرمشة ومرقة وتجي ما شاء الله. هي العجينة عندها دور، بصح الطياب عنده الدور الأكثرية والأساسي في توريقها. تابعوني حبيباتي حتى نهاية الفيديو حتى تعرفوا النصائح. وشوفوا تجي ما شاء الله، تجي مرقة، تجي طايبة، تقرمش. هنا راح نجبد العجينة المورقة. إذا كانت حطيتيها في المجمد جبديها تقريبا ساعتين ولا ثلاثة، خليها تذوب أو تسخن في غرضها، ما تقصبيهاش تبداي تفتحي فيها. أنا شوفوا كيف راني نفتح فيها، تضغطي وتفتحي. لازم كما قلت لكم تجبديها مده الا كانت في المجمد، والا خدمتيها لازم تحطيها في الثلاجه مده باش تبداي تخدمي فيها. هذه حاجه اساسيه، مش تحليها منا تبداي تخدمي فيها منا وتقولي لي ما نجحتليش العجينه المورقه. هنا راح نفتح العجينه. دائما نقول لكم كي نفتحوا العجينه وراح نخدموا الفولوفون، لازم العجين ما يكونش عفوا ما يكونش رقيق بزاف باش الفولوفون يجوك طالعين ويجوك مفتوحين ويجي التوريق تاعهم يجي ما شاء الله. هنا راح نبدا في الفولوفون قطعت. نشوفوا السمك نتاعو ما يكونش رقيق، هذه حاجه ناكد لكم عليها حبيباتي الغاليات. وما تكونش رقيقه في نفس الوقت وما تكونش خشينه بزاف. الا كانت خشينه بزاف راح تجيك معجنه وما تطيبلكش مرقه ومقرمشه. لازم هنايا تكون ما خشينه ما رقيقه. الا كانت رقيقه ما تورق لكش وتجيك مبتوته، والا كانت خشينه عفوا تجيك معجنه. هنايا بعد ما قطعت لي فولوفون رايحه نقطع الفاكهه كما تشوفوا دائره اقل منها. هنا عندي دوي قطعت بها. السر الثاني باش تصلح لكم العجينه المرقه او لي فولوفون بالذات ما يجوكمش مواسين، ما تلصقيهاش ببياض البيض او ما تلصقيهاش بالبيض. حاولي انك تلصقيها بالماء. هنايا الماء ما يخليهاش تميل هكذا ولا هكذا. عفوا البيض راح يخليها تميل. هنايا درتها عفوا بالماء، لصقتها بالماء. وكتعودي راح تدهنيها من الفوق بصفر البيض. حاولي انه البيض ما يهبطلكش حتى للاسفل. هذه السر الثاني باش تتورق لك وما تجيكش عوجه. الا تصفاد لك البيض هكذا التوراق راح يتورق من جهه والجهه اللي يصيح فيها البيض راح تحبس. هنايا راح ندير الكوكا عفوا البيتزا. قطعت دوائر. الطياب نتاعها حبيباتي باش تصلح لكم او تنجح لكم لازم تحطيها في الرف الفوقاني وتشعلي عليها، ولازم تكون النار قاويه. هنا اكد لكم لازم تكون النار قاويه. هنا يعني نهضر لكم على سر الطياب وفي نفس الوقت راكم باينه واضحه الصوره واش راني ندير للميني بيتزا. كما قلت لكم تشعلي الفرن الى اعلى درجه وتحطي لي فولوفون تاعك فوق النار. وقبل ما تحطيهم فوق عفوا في الفرن ديريهم في الثلاجه على الاقل ولا المجمد 10 دقائق ربع ساعه. فهمتي؟ ومن بعد تحطيهم في الفرن. من بعد ما يحمروا لك من الفوق تحسبي 10 دقائق تنقصي شويه النار بعد ما تكون قاويه، ومن بعد تخليهم يحمروا لك. كي تشوفيهم حماروا من تحت تعاودي تفتحي الفرن تاعك وتحطيهم لتحت وتشعلي عليهم من الفوق. هنايا لازم يطيبوا في قرضهم على الاقل طيابهم 40 دقيقه 45 دقيقه. هذا الا عدتي لي فولوفون تاعك ما يجوش معجنين. هذه قاعده. هنا درت الميني بيتزا ثقبتها في الوسط ودرتها ثاني. جاتني ما شاء الله، جاتني واحد القرمشه اللي فيها روعه روعه. بالنسبه كما قلت لكم تحليها وتشوفي الا حمرت من تحت ما تكثري لهاش الفتيح والتسكر. يعني الا كثرتي الفتيح والتسكر صدقيني مش راح تصلح لك العجينه المورقه. الفور يبرد عليها وتبقى لك معجنه من داخل. هنا كما حسبي 10 دقائق نقصي عليها الغاز وخلي عليها الطيب في غرضها حتى تحسيها بدات تقرمش. فهمتي؟ هنايا نورمالمون طيابها راني راكم فاهمين وفهمتوا القاعده نتاعها. العجينه المرقه ديري بها انواع. بالنسبه اللي كاينين اللي يقول لك كاينين اللي يحلوا الدوبل تور يحلوه 3 مرات ويديروا تور سامبل. كاين اللي يديروا دوبل تور 4 مرات ويحبسوا. كاين اللي يديروا دوبل تور وزوج سامبل. هنايا اللي يديروا 4 دوبل تور هذه بالنسبه للميلفاي.
اما بالنسبه للي فولوفون كدا ندير لكم كيما درت العجينه المرقه، تبعوا الخطوات اللي درتها لكم راح تنجح لكم وتصلح لكم 100%. هنايا درت كوكا، درت عندي جبن ندهن بالبيض. كما قلت لكم حاولوا انه البيض ما يطيحش منا ومنا باش تجيكم مرقه وتجي ما شاء الله. انا جاتني روعه روعه، عجينه تاعي صالحه وناجحه 100%. هنايا العجين اللي يفضل هذا تلميه وديري به من بعد الكورني ولا ديري به مقدا، المهم ما تعاوديش به عفوا لي فولوفون. هنا راني اسرعك في الهضره، ونتمنى انكم فهمتوني. انا درت لكم الشكل هذايا على شكل يجي هنايا سكري ما يجيش صالي، يجي ما شاء الله. قلت لك العجينه المرقه تاعي ناجحه 100%. تبعي الخطوات فقط وتبعي خطوات طيابها راح تنجح لك 100%. هنا الا عندك عفوا الفور فونتيلي او الريشه، عفوا الريشه، صدقيني راح تجيك ما شاء الله، تجيك فاره، تجيك هاربه من بعضها البعض. هالعجينه لميتها وراح نخدم بها لي كورني ولي مونشون. هنا تجي روعه كما تشوفوا، جايه مرقه مقرمشه ما شاء الله، عليها واحد البنة روعة روعة. هنا حبيباتي نتمنى أنكم استفدتوا، فدتكم شوية ببعض النصائح. حبيباتي ما تنساوش ديروا لي أبوني وتخلوا لي ذيك التعليقات الزينة هذيك اللي الحلوة منكم وحلوة كما انتم حبيباتي الغاليات. وإلى اللقاء في فيديو قادم بإذن الله.